خطره واحدة، خطره واحدة، خطره واحدة، خطره واحدة، ومن بعد كي كانت مكسرة هو كي فهم. الطفل جا قعد هنايا مسكين يشوف la piscine، طاحت عليه الباب، والباب كسروها نهار في الليل، نهار خرجوا بالاخر تاع الحفلة، كسروا كاع السطاد، البيبان كاع مكسرين، هبطوا من تحت، ماشي قوة كبيرة جاتنا لهنايا. كان شوية غاشي خويا هنايا، ازدحام كيما صرات في سولكينغ هكا، شوية غاشي وما الطفل طاحت عليه ال portail et tout. الباب ماشي مخدومة، الحفلة كانت السبه في التكسار تاع الباب. الطفل صغير من عند امه هرب من عند يماه، من يده، من يد يماه باش يطلع على la piscine. الاطفال كاع يديروا هكايا، شغل des curieux، راك معايا، يحب يشوف حاجة، يحب يعرف حاجة، شغل يشوف فرحان.